بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر. بأسهم بينهم شديد. نحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. نحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. مثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ولهم عذاب أليم. آمنت بالله صدق الله العظيم. آمنت